غير مقبول استقبال منتخب المغرب بالخريطة المغربية في أمريكا بعد وصولهم. لن نقبل بهذا أبدا، حيث وصل المنتخب المغربي لأمريكا للمشاركة في كأس العالم وتم استقبالهم بالخريطة المغربية. خريطة stop. حبسينا السينما. السينما تحبس، راهم ضدك وراهم خلاص محكومين ويمشيوا على الاخر تاعهم، c'est terminé. وضع الخرائط يفرق الشعوب. أنت لما تضع خريطة استفزازية لدولة أو لشعب آخر فإنك تستفز ذلك الشعب وتستفز تلك القيادة السياسية في تلك الدولة. وكرة القدم موضوعة لتقريب الشعوب، لتقريب وجهات النظر، موضوعة لإصلاح ربما ما أفسدته السياسة. حتى الآن أصبحنا نرى الرياضة الآن هي التي تتدخل في السياسة وليس السياسة هي التي تتدخل في الرياضة. على الاتحاد الجزائري لكرة القدم برئاسة السيد وليد صادي وجماعته أن يكونوا أذكياء ويتحركوا ويضموا. مقابلة المنتخب المغربي والمنتخب المدغشقري في مقابلة ودية ما شاء الله. السيباري رسميا في بايرن ميونخ حتى 2030. السيباري مشى للبايرن ميونخ، نتمنى له التوفيق. وبايرن ميونخ فريق كبير وغادي يكون عنده شأن كبير ان شاء الله في البايرن ميونخ. نوليو المقابلة ديال المغرب مع مدغشقر. المغرب مع مدغشقر كانت مقابله تحضيرية، وكانت مقابله يعني تحضيرية حتى اللعابه اللي ما عندهمش le temps de jeu، ولكن الاغلبية اليوم انا شفت الشوط الاول بتشكيله، الشوط الثاني تقريبا كان كاع تغيروا بتشكيله الا الحارس. الشوط الاول دخل بوعدي، الدخلة الاولى ديالو اول مرة يشارك مع المنتخب المغربي هو والميموني، يعني اول مرة، يعني ما شاء الله، يعني داروا الدور ديالهم، ادوا الدور ديالهم. اللي عجبني اليوم والمفاجاه اللي الحمد لله يعني تيقنا بانه حتى هو مازال عنده ما يعطيه هو المرابط. المرابط ادى مقابله كبيرة، كان يعني سمام ما شاء الله، يعني ادى دور كبير. المرابط الشوط الثاني من دخل المرابط تحركت ومن تبدل كاع، تقريبا بدلوا بزاف اللعابه، تحركت و surtout المرابط. المرابط لعاب كبير وننتظروا ان شاء الله في السنوات القادمة غادي يقول الكلمة ديالو. وانا نحير من نشوف تشواميني ولا كامافينغا في ريال مدريد وتشوف المرابط قبيلة كيفاش يدير، ولا نهار الماتش ديال باراغواي ولا في النادي ديالو ستراسبورغ، تقول واش هاد الناس هادو ما يشوفوش هاد اللعابه. مثلا هو المرابط اصلا الملاك ديال ستراسبورغ من تشيلسي، ولكن المرابط يستاهل يلعب في ريال مدريد بالسيجار. انا من تشوف مثلا عطيوني انا راسي يحبس، يعني مثلا من تشوف تشواميني ولا تشوف كامافينغ ولا تشوف اردا غولير في ريال مدريد ماشي راسك يحبس، وتشوف المرابط قبيلة كيفاش يدير، هو الولد غير صغير 19 عام، مازال يطلق ال milieu terrain، يخرج لك يتي قدام، يعاون لقدام، يهاجم، يتقاتل. وتشوف انت عندك تشواميني في ريال ماشي تهبل، تقول لي راه هبال. والله العظيم كره القدم راه خص شي مرة خص.